اليوم الشعراء الكبار فارس الزهيري، علاء عبد، شو تسمعونه؟ ذول ربعي وعزوتي وظل وضواي، ذولا ما بيهم اللي يحجون بقفاي. الله الله. خذ الطب العرب كله وما شفيت، ومن نجا وقمت على حيلي ولا دواي. الله الله كبير. قاسموني الفرحة والدمع على خير. احنا وادم نذكر اللي ينطينا ماي هواي، مو هواي من الربع عند اصدقاء، بس على وقفاتهم كلش هواي. الله الله، انت معدل. الله يعزك. معدل. حياكم الله. اقول ذولا ربع الزامطت بيهم كفو، ذولا محشومين ما بيهم لفو، ذولا بالكلفات صقارة عدو، كل واحد اصله يهز ديرة. الله الله حياك. بالشدات سيف بيمنتي، ذولا اللي يعرفون شنو غايتي، ذولا مثل الهدم بيهم كشختي، يتكشخ بيهم هنيالي. الله الله.